حياكم الله. عندنا هالبراد موديل 2013. طبعا جالي رجال متعني قال لي تكفى ابو الحسن فكني. قلت له تفضل شنو فيه؟ قال لي هذه المره الثالثه اللي اصلحه ويرجع يخرب، يعني تخسرت عليه واجد. قلت له والله التصليح ما يضبط فيهم، لو يضبط التصليح احنا والناس نصلحهم. فاللي يقول لك اصلح واصلح والله كله كلام فاضي وكله ترقيع. فباذن الله راح نبدل له الجهاز الوارد النظيف اللي ياخذ عليه ثلاث شهور، وان شاء الله ينسى موضوع الاي بي اس وينسى موضوع الموتر. فحياكم الله.